الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم
إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد اللهم بارك اللهم بارك على محمد على محمد وعلى وعلى آل محمد آل محمد كما باركت على إبراهيم إبراهيم وعلى وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك حميد مجيد رب اجعلني رب اجعلني مقيم الصلاة مقيم الصلاة ومن ذريتي ومن ذريتي ربنا ربنا وتقبل دعاء وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يوم يقوم الحساب السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله